احسن طريقه اللي تبدا بها تعلم اللغة الانجليزية هو انك تبدا بجمل يومية بسيطة اللي يمدولك الثقة في روحك باه تهضر اللغة الانجليزية وتوصل الاهداف ديالك. راح نوريكم بعض الصور ونطلب منك تخيل معايا انك حاب دير هذاك الفعل اللي راهو في الصورة. قبل هذا الشيء حبيت نعرفكم ب I wanna، وهي انا حاب. I wanna، انا حاب. I wanna تحط اي فعل حاب ديرو. تقول لي مستر بحمد اني حاب ناكل الفطور تاعي، اني حاب نروح لهذيك البلاصة، اني حاب نشري، اني حاب نقضي. هذه هي I wanna، تحط الفعل اللي راك حاب ديرو. I wanna. دوكا l'équipe، هاد الصورة فيها الماكله، كيفاش نقول حاب ناكل؟ I wanna have، حاب ناكل. I wanna have وشنو؟ الفطور تاعي. I wanna have my breakfast، الفطور. I wanna have my lunch، الغذاء. I wanna have my العشاء، dinner. Good job. شوفوا هاد الصورة. I wanna drink، وش راك حاب تشرب؟ I wanna drink coffee. I wanna drink tea، حاب نشرب الماء. I wanna drink water. شوفوا هاد الصورة l'équipe، هادوما أماكن عامة الناس يحبوا يروحوا ليهم. هذه الصورة تاع مكة، كيفاش نقول حاب نروح لمكة؟ I wanna نروح إلى. I wanna go to. وينك حاب رايح؟ I wanna go to مكة. شوفوا هاد الصورة، وراكم حابين تروحوا روسيا. I wanna go to نروح إلى Russia. Good job. راك في باب الزوار، راك حاب تروح إلى Alger Centre. I wanna go to، حاب نروح إلى أي بلاصة حاب تروح ليها. L'équipe، شوفوا هاد الصورة، حاب نشري طوموبيل. I wanna حاب نشري، شنو هو؟ Buy. I wanna buy a car، طوموبيل وحدة. وهذه l'équipe دار، حاب نشري دار. I wanna buy حاب نشري وشنو؟ A house، منزل. حاب نشري غابة. I wanna buy a forest، حاب نشري غابة. حاب نلعب البالون. I wanna نلعب. I wanna play وشنو؟ Football. ممكن تحب انت ال basketball. I wanna play basketball. سهلة وبسيطة. حاب نروح نرقد. I wanna go، حاب نروح إلى النوم. I wanna go to sleep. هذه هي، كي تكون حاب تروح ترقد تدخلهم في الدار. I wanna go to sleep. I wanna حاب go to sleep. تقول لي مستر بحمد وعلاش درت I wanna؟ I wanna على خاطرش احنا ديما كما قلت لكم في بداية الفيديو نتعلم اللغة الانجليزية من الاشياء اليومية اللي نستعملوها احنا في اليوم. نقولوا حاب ناكل الفطور تاعي، حاب نشرب الماء، حاب نشرب القهوه، حاب نصلي. حاب نصلي. I wanna pray. I wanna pray وشنو؟ الظهر. I wanna pray العصر. I wanna pray المغرب. I wanna pray العشاء. I wanna pray الفجر. تقول لي مستر محمد هذوما الافعال كيفاش دوكا راح نولف روحي باه نهضرهم؟ سهلة وبسيطه. انت واش راك راح دير؟ ولف روحك كل يوم تنوض في الصباح، صباح الخير، دير vocal مع روحك، تقول good morning، والافعال اللي حاب ديرهم كاع في اليوم باستعمال I wanna فقط. هذا الشيء اكيد او رايح يخليك تهضر الانجليزيه، تسرح روحك اكثر. في البداية هذه دير vocal، قول اليوم اني حاب ناكل الفطور تاعي، اني حاب نروح للخدمة تاعي، اني حاب نصلي، اني حاب نرقد، من بعد اني حاب ندير هديه. الجمل تاعك اليوم يجيبهم كاع ب I wanna. واش تولي؟ تولي I wanna سهلة بسيطة لك. وعلاش؟ على خاطرش العقل تاعك هو براتيكاها بزاف. شوفوا l'équipe، تنوض صباح تقول لي good morning مستر بحم، زعما دير vocal انت لروحك، كل فيديو لروحك، good morning مستر بحم، وش هما الافعال اللي راح ديرهم؟ I wanna have my breakfast. I wanna drink tea. I wanna go to my work، عملي. دوكا يبداو الاسئله، كيفاش نروح للخدمة تاعي، واش يسموها. هنا العقل تاعك يبدا يسقسيك ديما. هاي after، بعد ذلك. After استعملها بين جمل. After I wanna pray، نصلي وشنو؟ الظهر. After الظهر واش راك حاب دير؟ I wanna نولي الخدمة تاعي. I wanna go to my work، نولي. تقدر تقول I wanna go back، نولي to my work. I wanna drink coffee في العشية. I wanna pray العصر. I wanna go to my house. I wanna eat my dinner. I wanna go to sleep. هذه I wanna كي تبراتيكيها كل يوم، تبعث لي vocal روحك، العقل تاعك وراح يولفها. زعما انت راك مريح مع صحابك، تقول لهم l'équipe راني حاب ناكل الفطور تاعي. I wanna have my breakfast. راك مريح، تقول صاحبك صاحبي حاب نروح لباب الزوار. I wanna go to باب الزوار. صاحبي انا حاب نصلي العصر. I wanna pray العصر. هذا الفيديو تفرجوه مرتين، ثلاثه، اربعه، باه ان شاء الله تولفوه. ديروا في بالكم باللي البداية مهمة جدا في تعلم اللغة الانجليزية. ما تنساوش l'équipe تبارطاجوا هذا الفيديو باه ان شاء الله كامل نتعلموا اللغة الانجليزية. الانجليزيه، وتدخلوا الى صفحة الراعي الرسمي تاعنا شركة فيرسال الادوات المدرسية والمكتبيه، باه ندعموهم. هما شركة رائدة في توزيع الادوات المدرسية والمكتبيه. Thank you so much for watching and see you next time. السلام عليكم.